يابا وين رايح؟ انت مو قلت لي مصطفى راح تبقى رجل تغطي بالحق على الفضايح؟ وين عني رايح؟ وين اكو عروس تحب العريس وبالقاع طايح؟ يابا ابنك مصطفى تركته صغير وعلمته عنه رايح. وين؟ اي وين رايح؟ لسه منظر موتك بعيني والله ما رايح. انت باسمك شفتي كنت، انت باسمك شفتي كنت، اي ليش ترحل؟ كل ايامي بعدك كئيبة، شلون تعوفني ما بستني قبل موتك؟ وشلون عفتني ما بستني قبل موتك؟ شوف خدتي شلون ذبل، ما قلت لي شلونك ابني؟ اشو علي انت ما تسأل؟ ليش احاكيك وما تحكي؟ احكي، ليش احاكيك وما تحكي؟ اترجاك احكي، جاوب، قوم بس وياي احكي، قوم الله يخليك قبل ما يجي شامت ويضحك ويلقاني ابكي. يعني بردت ايدك؟ يعني راح نبضك؟ يعني صوتك صعب بعد اسمعه؟ ايش راح يقنعني يا يابا؟ وش راح تقنعني؟ قلبي ما مصدق بهاي دمعته، والله قلبي ما مصدق بهاي دمعته. بكت توقف الدمعة، بكت تطلع انت عايش، والحكي اللي سمعته ما اصدقه وما اسمعه. وافتخر انك ابويا اللي دليت الصعاب، ابنك مصطفى ديب مثلك ما يهاب. انت الطيبة كلها وعلمتني على الرجولة، وصرت انا للرجولة باب. ولا تخاف علي، ولا تخاف علي، ابنك ما يخاف عليه، يمشي دوما ورا الصواب. يلي علمت ابنك طبع الرجولة صعب يحجون بوجهه الا من غاب. وربك يابا وعدك مثل ما اعيش بهيبة واموت بهيبة جوا التراب. واعتذر منك يا الغالي عن هالقصيدة، اخاف اني زيدت بالاعتاب. وكلمة واحدة من ابنك مصطفى واقولها، الله يرحمك يا يابا وما يصيبك اي عذاب. الله يرحمك يا يابا وما يصيبك اي عذاب. والله عز احبابي راحوا وما قلت رجعوا ابد، تعودت كل يوم اودع وما اهتم لاي احد. بابي دايم منفتح للي يجي واللي يروح، روحي لو زلت علي الباب ذاك وخلته. يلا برا ما اريد اللي يبيع، يلا برا لا تظنوني حضيع، يلا برا. لا ما اهتز لا والله، رفع راسي برغم الامي، ما اهتز وعيونك يما لا دمر كل شي قدامي. شقد رادوني ابدل طبعي وما بدلته وتشهد ربعي، يا دنيا لا تتحديني ما اخضع لك انت خضعي. ما اهتز لا والله، ارفع راسي برغم الامي، ما اهتز وعيونك يما لا دمر كل شي قدامي. شقد رادوني ابدل طبعي وما بدلته وتشهد ربعي، يا دنيا لا تتحديني ما اخضع لك انت خضعي.